هذا المثال يختلف عن المثال المطروح. عوضنا 4 ب3، لكن الملاحظة هي نفسها. إما سيحصل باستعمال العدد 3، سيحصل باستعمال العدد 4، يعني سنحصل على نفس النتيجة المطلوبة. إذن في المثال التوضيحي رأينا مجموع 3 أعداد، وهي 2 6 و3، ورأينا كيف يمكن حساب هذا المجموع بطريقتين مختلفتين. إذن هنا لدينا مثال ثاني، فقط عوضنا 3 ب4 وقمنا بنفس العمل. المجموع الأول كان يساوي 11، إذن هنا نجد أن المجموع يساوي 12. بالنسبة للمجموعين استعملنا الطريقة الأولى أو الطريقة الثانية، نجد دائما نفس الحاصل أي نفس المجموع. إذا ماذا تقول الخاصية؟ إذا لا يتغير مجموع عدة أعداد إذا عوضنا بعضا من حدودها بمجموعها. إذا عندما نريد أن نحسب مجموع، إذا لكي نربح الوقت، إذا يمكن تعويض بعض من حدود المجموع بمجموعها والحساب ما نحصل عليه. إذن فهذه خاصية جديدة تضاف إلى الخاصية السابقة، وهي التبادلي. أي إذا قمنا بتغيير إبدال حدي مجموع فإن المجموع لا يتغير. لدينا خاصيتين. أحمد a économisé
8000 dirhams pour acheter du matériel informatique. Donc, avec l'argent qu'il a économisé, il a acheté un ordinateur à 5740 dirhams et un écran à 87 dirhams et une imprimante à 1225 dirhams. Donc, on me demande de calculer le montant total que Ahmed a versé, puis je calcule le reste. Est-ce que l'ordre dans lequel le caissier calcule le prix total modifie le coût? Donc, pour répondre à ces deux questions, donc tout d'abord, je dois calculer le montant qu'Ahmed a versé. Donc, je dois faire la somme des trois valeurs 5740 dirhams, 87 dirhams et 1225 dirhams. Donc, je dois faire la somme de ces trois tarifs. Puis, pour trouver le reste, donc je dois prendre 8000 dirhams et je dois retrancher la somme que j'ai trouvée. Et comme ça, je vais calculer le reste. Donc, pour calculer ce qu'a dépensé Ahmed, c'est-à-dire la somme de 5740, 87 et 125 dirhams, je peux la calculer dans n'importe quel ordre. Donc, c'est ce que peut faire le caissier. Donc, il peut, par exemple, faire la somme de 100 225 dirhams et 87 dirhams, puis 5740, ou bien changer l'ordre de ces prix. Par exemple, il peut écrire, par exemple, 5740 dirhams, puis ajouter 1225 dirhams, puis ajouter 87 dirhams. Donc, c'est ce qu'on va essayer de faire. إذا هنا الاستنتاج الذي حصلنا عليه هو توزيعية الضرب على المجموع. أي هنا بالنسبة للنتيجة الذي وزعنا 2 على مجموع الذي حدهما 3 و5، أي أصبح لدينا 2 في 3 زائد 2 في 5. إذا هذه خاصية نستعملها في الحساب إذا في كلا الاتجاهين. إما يكون لدينا 2 في مجموع 3 زائد 5 ونحولها إلى 2 في 3 زائد 2 في 5 ثم نحسب، أو يكون لدينا 2 في 3 زائد 2 في 5 ويمكن أن نحولها إلى الكتابة
2 أي أخذ 2 كعامل مشترك للحدين، ثم نكتب بين قوسين 3 زائد 5 ونحسب هكذا. وكذا سنجد كلا الحالتين العدد 16، أي أن عدد أعلانية نحسبه حسب الحالة الأولى أو حسب الحالة الثانية يعطينا أو نحصل على نفس الناتج وهو 16. إذن هنا لحساب جداء 159 و 345 أوظف خاصية التوزيعية لتسهيل عملية الضرب كما هو مبين من خلال هذا المثال. إذا مطلوب مني أن أحسب بنفس الطريقة الجداءات التالية: 231 ضرب 435، 471 ضرب 241، و 327 ضرب 252. إذن سنحسب هذه الجداءات بتوظيف توزيعية لتسهيل عملية حساب الضرب. إذا تضمن تتريت فهو صحيح، لأن توظيف مضاعفات العدد 10 أسهل من توظيف مضاعفات 5. إذا سنطبق نفس الملاحظة التي طبقتها تتريت على الجداء 2 في 13 في 5، أي بتعويض 2 و5 ب10، وهكذا سنحصل عن 10 في 13 ويكون الناتج 103. Dans cet exercice, on me demande, en utilisant les trois mêmes nombres, c'est-à-dire je dois trouver trois nombres. Donc j'ai 2, j'ai 3, et je dois chercher un troisième nombre, et j'écris trois écritures multiplicatives avec 60 comme produit. إذا هنا مطلوب مني أن أحسب المجاميع التالية. إذا المجموع الأول فهو مجموع بسيط، المجموع الثاني به احتفاظ، والمجموع الثالث به احتفاظ. إذا هنا يجب أن أحتاط من الاحتفاظ.
إذا بالنسبة لهذا التمرين، إذا مطلوب مني أن أنجز عملية الطرح الآتية. إذا هنا بالنسبة للعملية الأولى فهي عملية طرح بسيطة، أما بالنسبة للعمليتين خاصة الثانية والثالثة، إذا فهناك مشكل الاحتفاظ، إذا يجب أن أحتاط من الاحتفاظ. إذا سنرى كيف ذلك فيما يلي. هنا مطلوب منا حل هذه الوضعية. إذا ماذا يقول النص هذه الوضعية؟ إذا يقول: اشترى بائع لعاب 185 علبة، تحتوي كل علبة على 25 سيارة صغيرة. أي اللعاب هي عبارة عن سيارات صغيرة، باع منها 73 سيارة. المطلوب منا أن نحسب كم أصبح لديه من سيارة، أي كم بقي لديه. إذا لهذا للحصول على عدد السيارات يجب أن نلجأ إلى عملية الضرب، أي 185 نضربها في 25 ثم نطرح منها العدد الذي باع من السيارات، أي 73، وهكذا سنجد كم بقي لديه من سيارة. هنا أقرأ الوضعية وأتوقع جميع الأخطاء التي يمكن أن يقع فيها متعلم آخر أثناء حله وإجابته على أسئلتها. أجيب على الأسئلة متجنبا الأخطاء التي توقعتها. يشتغل إدريس في معمل 24 يوما مدة شهر، ويتقاضى 137 عن كل يوم. لتحفيزه يضيف له المدير 750 درهما عن كل شهر، ويساهم إدريس بالتأمين عن حياته بمبلغ 189 درهما شهريا لدى وكالة التأمين. لتأمين مصاريف العمرة البالغة 13700 درهم، يعمل إدريس على ادخار مبلغ 800 درهما شهريا. إذا مطلوب مني أن أحسب مبلغ الأجرة الشهرية لإدريس، مبلغ مساهمة إدريس في التأمين، وحدد المدة الزمنية لإدريس لتوفير مبلغ مصاريف العمرة. إذا بالنسبة للأخطاء التي يمكن أن يقع فيها متعلم هي خاصة بالسؤال الأول. إذا المطلوب حساب مبلغ الأجرة الشهرية،
إذا فإدريس فهو يعمل فقط 24 يوما في الشهر. إذا لتحديد الأجرة الشهرية، إذا يجب أن نضرب 24 يوما في 137 درهما، ونضيف المكافأة التحفيزية 750 درهما، وهكذا نحصل المبلغ الأجر الشهري. إذا مساهمة إدريس في التأمين فهي قارة، فهي 189 درهما شهريا. أما المدة الزمنية اللازمة لإدريس لتوفير مبلغ مصاريف العمرة فهي 13700 درهم، يجب تقسيمها على 800 درهم. إذن وهذا مرتبط بالشهر وليس بالسنة. بما أن خارج قسمة 13700 على 800 فهو خارج مضبوط، إذا الجزء الصحيح هو 17 والجزء العشري هو 125. إذا لهذا تتطلب المدة الزمنية لتوفير مبلغ مصاريف العمرة 17 شهرا، ويبقى ناقصا 125 درهما. إذن لكي يسدد يجب أن ينتظر إلى الشهر الموالي ويسدد الباقي. إذا لهذا يجب أن نضيف شهرا واحدا، أي 17 زائد 1 ستعطينا 18 شهرا، وهي المدة اللازمة لإدريس لتوفير مصاريف العمرة. لإتمام العملية المطروحة، إذا سنستعين بالشبكة التربيعية. أولا سنمثل 18 في 9 حسب الشبكة التربيعية، ثم 4 في 9 دائما حسب الشبكة التربيعية، ثم دائما حسب الشبكة التربيعية 18 زائد 4 بين قوسين في 9، ثم نحسب المجموع حسب الشبكة التربيعية أو بإنجاز العملية. من هنا سأحسب هذه الجزوءات بتفكيك العامل الثاني كما هو مشار إليه في الجدار الأول، ثم نحسب.
لحساب هذه العمليات اتبع التوجيهات أي العلامات التي وضعت ثم أحسب. أكتشف الخطأ الوارد في إحدى العمليتين. استعمل الحسين وهند خاصية الضرب لحساب 5 في بين قوسين مجموع العددين 4 و 2 على الشكل التالي. إذن بالنسبة لهند 5 في 4 زائد 5 في 2، وبالنسبة للحسين كتب بين قوسين 5 زائد 4 ضرب بين قوسين 5 زائد 2. إذن هنا ماذا كان يجب فعله؟ إن كان يجب توزيع 5 على حدي المجموع، أي توزيع 5 على 4 و2 باستعمال الضرب، أي كتابة 5 في 4 بين قوسين زائد 5 في 2 بين قوسين، وهو ما حصلت عليه هند. إذن هند فهي على صواب، أما الحسين فهو على خطأ. إذن هنا لدي مفهوم التوزيعية في الجهتين، يكون لدينا جداء مجموع جداء عدد في مجموع، وفي الجهة الأخرى لدي مجموع جدائين. إذن هنا لدي تطبيق الخاصية في الاتجاهين. إذن هنا لدي شكلين مختلفين. إذن بالنسبة للشكل الأول، إذن في الفراغ سأستعمل عرض المستطيل المشكل من المستطيلين، أي سأكتب 6 زائد 3، و6 زائد 3 ستعطينا 9، 4 في 9 ستعطينا 36. الجداء الأول يساوي 36. بالنسبة للشكل الثاني، إذن فالحد الأول فهو جداء 4 في 8 ناتج عن المستطيل البنفسجي زائد 4 في 3، 4 في 3 ناتجة عن الشكل البرتقالي. إذن 4 في 8 تعطينا 32، و4 في 3 تعطينا 12. إذن لدينا 32 زائد 12 فهي تعطينا 44. إذن وجب أن نكتب بالنسبة للعملية الأخيرة 44. Dans cet exercice, on me demande de déterminer l'erreur dans chaque opération et je la corrige. Donc là, j'ai une somme et j'ai une différence. Donc une somme et une différence de même terme. Donc si je constate bien les deux opérations, je constate que l'élève ou les élèves qui ont résolu ces deux opérations ont commis des erreurs. Ces erreurs proviennent des retenues. Donc là, ils n'ont pas fait attention aux retenues. Donc là, nous allons refaire ces opérations en faisant attention aux retenues.
des livres doivent être emballés dans 40 boîtes contenant 15 livres chacune, c'est-à-dire dans chaque boîte, il va y avoir 15 livres. Parmi les propositions suivantes, lesquelles pourraient être utilisées pour trouver le nombre total de livres. Donc, puisqu'on a 40 boîtes, et chaque boîte contient 15 livres, donc pour avoir le nombre total de livres, il suffit de faire la multiplication des deux nombres 40 et 15. Soit écrire 40 fois 15, soit écrire 15 fois 40. Donc, il suffit de multiplier. La proposition qui répond à cet exercice, c'est la proposition C. Multiplier 15 par 40. Là, on a un vocabulaire. Donc, on a la traduction de quelques mots en arabe en français. Donc, commençons par la droite. Hisab, c'est le calcul. Darb, c'est la multiplication. Farq, c'est la différence. Tarh, c'est la soustraction. Majmou', c'est la somme. Jam', c'est l'addition.